السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. جالس النبي صلى الله عليه وسلم يفكر وينزل عليه جبريل، فلما نزل جبريل قامت خديجة واخذت طعاما، صنعت طعاما في البيت واخذت الطعام تبحث عن النبي، سألت عنه في 3 اماكن، كل ما راحت قالوا لها شوفي الرسول هناك، تقول فأتيت فإذا به عند الجبل، عند جبل الصفا، فتقدمت خديجة ومعها الطعام وهي تمشي طاحت، عجوز كبيرة فسقطت. جبريل الآن يتكلم مع النبي صلى الله عليه وسلم، فسكت جبريل، قال إن خديجة قد أقبلت، وتأتي خديجة فتدخل، فإذا بخديجة تأتي فيضمها النبي صلى الله عليه وسلم. يا سلام على العلاقة الزوجية الحميمة، هذا الحب الشريف. شوفوا خديجة تموت في حضنه وهو يموت في حضن من؟ في حضن عائشة. بسأل سؤال يا إخواني المشاهدين ولكم، شلون علاقتنا مع حريمنا ونسائنا؟ ليش الواحد مننا إذا صارت علاقته بعد 3-4 سنوات تغيرت العلاقة بينه وبين زوجته؟ علاقة زوجية امتدت 25 سنة كلها حب ووفاء وتنبض عن محبة وقرب، فإذا بالرسول ينظر إلى خديجة تعبانة، فجبريل نزل. الآن جبريل لاحظوا أول مرة ينزل جبريل على النبي ما ينزل بقرآن، ما معه آيات. وش تبي يا جبريل جاي؟ أنا أتيت أخبرك أن الله يقرئ خديجة السلام، في سلام معي تحية أنا جاي أوصلها. من؟ قال يا محمد أقرئ خديجة من الله من ربها السلام. وخديجة دخلت على النبي واحتضنها، فقال يا خديجة إن جبريل هنا، وجلست. قالت إنه يقرئك من الله السلام. الآن النبي صلى الله عليه وسلم يقرئ خديجة ويخبرها بسلام النبي، بسلام الله تبارك وتعالى. قالت خديجة رضي الله عنها وأرضاها هو السلام ومنه السلام. ثم قال جبريل وأقرئها مني السلام حتى أنا سلمني عليها. قال وإن جبريل يقرئك السلام. قالت وعليه السلام. يا جماعة، يا نساء، يا أمة محمد، يا رجال، الوحي أمين السماء ينزل للأرض عشان يبلغ تحية الله لامرأة هي ليست بنبي، لكنها مرأة جادة صالحة، مرأة وقفت قالها النبي عنها لما قالت عائشة يا محمد خديجة خديجة كأن الله لم يخلق لك غيرها، لقد أبدلك الله بخير منها. قال لا والله لم أبدل بخير منها، لقد آمنت بي يوم كفر بي الناس، وصدقتني يوم كذبني الناس، وواستني يوم لم يكن هناك أحد يواسيني، ورزقني الله منها بالولد يوم لم أرزق منها بغيرها. ثم سكتت عائشة تقول عرفت أن الرسول تأثر، قلت يا رسول الله استغفر لي. قال والله لا استغفر لك حتى تستغفري لخديجة، استغفري له وبعدين استغفر لك. خديجة يا خديجة إن الله يقرئك السلام. قالت الله هو السلام ومنه السلام. كأن الله يقول لها يا خديجة أنت تعبتي وتألمتي وكنت تروحي للغار وانت عجوز وتطلعين لمحمد على الحجر وتأخذين الطعام وصبرتيه وثبتيه وضميتيه ودثرتيه وزملتيه وذهبت به إلى ورقة وثبتيه، والله لا يخزيك الله أبدا. كنت ناصرة له، كنت واقفة في وجه الباطل مع الحق، كنت مع محمد. يقول الله أنت السلام، كأنه يقول لها ارتاحي يا خديجة ستموتين بسلام وتخرج روحك بهناء. وهذا هو مصداق قول الله جل وعلا إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة. ثم قال وإن الله يبشرك. يا إخوان هذه أمكم، أمك أنتم حاسين فيها؟ قولوا أمي خديجة، هذه حبيبتنا خديجة أمنا رضي الله عنها، أمك هذه. الله يقول وأزواجه أمهاتهم، هذه أمنا خديجة رضي الله عنها. نشهد الله على محبتها ونشهد الله على محبة كل أمهاتنا زوجات النبي أمهات المؤمنين. هذه أمنا خديجة. يا مرة يا فتاة يا بنت يا كل امرأة اقتدي بهذه الأم، أمك خديجة. ينزل عليها جبريل ويخاطبها النبي عليه الصلاة والسلام برسالة جبريل، ثم يقول لها الله يقرئك السلام، ثم يقول وبشرها ببيت في الجنة من ايش؟ من قصب. القصب على شكل الغار، جاي كذا شكل العش، لأنك كنت تجين عند محمد في الغار
تقول كان الرسول يتعبد الليالي العدد، يقعد الأيام العدد في الغار، وكانت تجلس معه فترة من الأيام. جلوسك هنا وتثبيتك لمحمد عوضك يا خديجة بيت في الجنة. وقال بعض العلماء لأنها فتحت بيتها للنبوة واستقر النبي في بيتها أبدلها الله ببيت في الجنة، ولأنها تعبت في الدنيا قال لها الله بيت يقرئك السلام ويبشرك ببيت في الجنة من قصب لا تعب فيه ولا نصب. ما عاد فيه التعب اللي مر عليك يا خديجة، ليس فيه نصب بإذن الله جل في علاه. أسألكم سؤال، تتوقع لحظة الموت إذا نزلت عليك بتنزل عليك مثل ما نزلت على خديجة بسلام؟ ترى خديجة ماتت فيها اللحظة، فقام جبريل وخرج، وقام النبي فاحتضن خديجة وأخذت تقول لها الكلمات الجميلة. قالت يا محمد والله لن يخزيك الله أبدا، والله لن يخزيك الله أبدا، إنك تصل الرحم. والله لن يخزيك الله أبدا، إنك تصل الرحم وتعين على نوائب الحق. اصبر يا محمد وخذ بوصية ورقة بن نوفل، فإن قومك سيؤذونك وإنهم سيطردونك وإنهم سيعادونك. وتثبت حتى في آخر لحظة. هذه الزوجة المثالية الحقيقية التي عرفت قيمة هذا الرجل وهذه الرسالة رضي الله عنها وأرضاها، ثم ماتت وهي في حضن حبيبها صلى الله عليه وسلم، وحزن النبي عليها حزنا شديدا، وتعب عليه الصلاة والسلام، حتى سمى بعض المؤرخين مجتهدين هذا العام بعام الحزن. لو أنا وأنت بيدنا اختيار موت أبو طالب وموت خديجة، يموتون الآن؟ لو كان الاختيار عندنا أخرناهم إلى بعد ذهاب النبي إلى المدينة، إلى بعد فتح مكة، لكنها حكمة الله جلت قدرته، والله جل في علاه اختارها أن تموت في هذه اللحظة لأسباب، من أهمها كأن الله يقول لمحمد يا محمد يا محمد لا نريدك أن تتكل إلا علينا، واعلم أن البشر يموتون وأننا وحدنا من ينصرك ومن يعينك ومن يثبتك على الحق الذي أنت عليه. فإذا بها رضي الله عنها وأرضاها تموت وتدفن رضي الله عنها، ويبكي عليها النبي ويحزن، حتى أن الصحابة يأتون النبي بعد أيام يجدونه يبكي، يقول يا رسول خفف عليك خفف عليك، فبكى وقال إنها أم العيال ربة البيت، إنها المرأة التي وقفت معي يوم تخلى عني كل الناس، إنها المرأة التي آمنت بي يوم كفر كل الناس، إنها خديجة وكفى. ويبكون الصحابة حتى قالوا ليتنا ما تكلمنا. الآن المسؤولية عظيمة، خديجة ماتت وفيه عيال وبنات في البيت، بقي النبي صلى الله عليه وسلم 4 بنات له في بيته. ذهبت زينب كانت متزوجة أبو العاص بن وائل، ورقية تزوجها عثمان، لكن بقيت فاطمة رضي الله عنها وأم كلثوم. فاطمة عمرها 14 سنة، معنات فيه مسؤولية بقيت عليك يا محمد مع هؤلاء البنات، محتاجين إلى رعاية وإلى مجهود. تأتيه امرأة تقول يا محمد ألا تتزوج بعد خديجة؟ ويبكي صلى الله عليه وسلم، يبكي ويقول وهل من زواج بعد خديجة؟ يعني هل من امرأة تقوم مقام خديجة في حرمة، تقوم وتسد المكان الذي سدته خديجة؟ من حب النبي لخديجة جلس 2 بعدها ما تزوج. وهنا أرد على البعض المستشرقين اللي يقولون بأن محمد يحب النساء، نقول لهم خسئتم وكبرت كلمة خرجت من أفواهكم. رسولنا تزوج عمره 25 سنة بامرأة تكبره ب15 عاما، عمره 40 سنة، وكان تاريخه العفاف والعفة والشرف والصدق والأمانة، حتى شهد أعداؤه له. ثم بقي عليه الصلاة والسلام 2 عام، وأول من تزوج بعد خديجة تزوج بسودة بنت زمعة، لأنها جاءت مع المهاجرين من الحبشة ومات زوجها، وكان عمرها يوم أن تزوجها النبي 83 سنة. أقولها لكم، لو مات أعز الناس عندك
أخاطب إخواني الذين فقدوا آباء وفقدوا أبناء، وأنا أعرف أن اليوم في البيوت مكلومين، وربما في بيوت اليوم فيها عزاء وفقدوا حبيبا أو صديقا أو عائلا للبيت. أقول لمن خذله أصدقائه أو خذله رئيسه في الوظيفة أو خذله شريكه في التجارة أو خذله من حوله ممن يحبهم أو يعتمد عليهم، اعلم أن الله معك، اعلم أن الله معك. اعتمدوا على الله، توكلوا على الله، الزم يديك بحبل الله معتصما، فإنه الركن إن خانتك أركانه. بعض الناس يقول أمي وأبوي كانوا نور حياتي. نعم، هم نور الحياة، لكن لا تقول انتهت الحياة. اثبتوا وتوكلوا على الله واعملوا. وينزل الله جل وعلا عليه: واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا. نعم، تموت خديجة، يموت أبو طالب، قد تظلم الحياة أحيانا في وجه إنسان، لكن الرسول يعمل، وأخذ شعاره: رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. لا تبحث عن غير الله. إذا أصبت بأي مصيبة في الحياة، إذا تكالبت عليك الأعداء، إذا اجتمعت عليك الهموم، إذا تكالبت عليك الديون، إذا مرض الأصحاب والأصدقاء والأبناء، إذا تخلى عنك أي أحد، اصبر، فإن الله جل وعلا معك.